جمال هالحقيبه، هاي جمالها شقد حلوة ولطيفة، تكون صغيرة و cute بنفس الوقت. طبعا اكيد هاي حقيبة رجالية كلش حلوة ولطيفة، وبسعر 14 وربع فقط، سعرها جدا مناسب شباب. شوفوا جمالها جدا حلوة، قاعدة مكانها حبيتها لطيفة. شوفوا جمال هاي جاكيتها كلش حلوة وخامتها جدا ثخينه، طبعا تكون موجودة بها كتابه اللي ورا كلش حلوة لطيفة شباب. طبعا متوفرة بهذا اللون الاسود، كلش حلوة هاي اللون مالتها. طبعا تقدرون تلبسوها هيك مقفلة، وتقدرون تلبسوها جاكيت عادية حسب ما تعجبكم ويناسبكم. تعالوا بعد خل اراويكم هاي الموديلات. شوفوا جمال هذا الموديل ايش قد حلو، خامته تجنن كلش حلو وثخين. هذا الموديل سعره 33,750، صراحة يسوى هذا السعر لان الخامة مالته كلش حلوة، واكيد متوفرة القياسات اللي انتم تردوها. تعالوا بعد خل اراويكم هذا الجمال. شوفوا شلون حلو الموديل يجنن كلش راقي، الخامة مالته كلش حلوة، متوفر بهذا اللون بس. شوفوا لي الجمال هنا، يا ربي شلون قطع حلوة شباب، لازم تجون تلحقون على هالبضاعه الحلوة لان قطع واحدة احلى من الثانية. وهذا اللون الثاني مالتها، خل اراويكم هاي بعد جمالها ايش قد حلوة وظريفه بنفس الوقت، حبيتها هواية لطيفة، بسعر 20 ونص فقط. طبعا متوفرة بس بهذا اللون البيجي. اذا احاول اشوف لكم البضاعة هواية اطلع لكم اياها لان هواية موديلات حلوة وصلت لنا شتوية، لازم تجون وتشوفوا. تبع عليها الجمال، وبعد عفوا شنو منسق لكم اياها بعد تردون كلش حلوة وفيكه بنفس الوقت. طبعا تقدرون تاخذون قميص واحدة عادي يعني بدون ال high neck، وتقدرون تاخذون شي بكيفكم حسب ما انتم يعجبكم ويناسبكم. هواي موديلات حلوة رجالية وصلت لنا، تعالوا زورونا واختاروا القطعة الشتوية من عندنا.